إذا من بعد ما شفنا لوند ميكانيك بروغريسيف اللي هي الموجة الميكانيكية المتوالية، غنتعرفوا على لي زوند بيريوديك. ميكانيك بروغريسيف اي بيريوديك، يعني متوالية بروغريسيف يعني تتعاود، مي بيريوديك يعني تتعاود في دي طون اللي هما ايدونتيك، سو ريبيت ايدونتيك على لوي ميم، تتعاود هي نفسها هذيك اللوند الموجة الميكانيكية مي فواحد لو طون اللي هو متساوي، يعني كل مثلا ثانية تتعاود لوند ولا كل دو سكوند هذيك تتعاود. دونك عندنا جوج المفهومين خاصنا نعرفهم في هاد الدرس، هو كيس دير اون اوند بروغريسيف، ولا شفنا سينوسويدال بروغريسيف سينوسويدال اش تعني حتى هي. دونك ديجا بروغريسيف بيريوديك يعني لا perturbation se répète identique à lui-même à des intervalles de temps identiques اللي قلنا. مي سينوسويدال شنو هي سينوسويدال؟ هي هذيك لا perturbation، هي بحال هكا، هذه لا perturbation اللي وقعت لينا créée par la source اللي تدارت من طرف واحد لا source اونترين وتعطينا واحد لا فارياسيون اللي هو سينوسويدال. هاد لا فارياسيون ديال السينوس او الكوسينوس راه هي دايره بحال هكا، هي لا فارياسيون اللي تنحصلوا عليها. بما انه وصلنا عليها في لي زوند ميكانيك، اذا راه ممكن نسميوها اوسي اون اوند ميكانيك بروغريسيف سينوسويدال. داكشي زدنا هاد لو مو هذا، ما غاديش يخلعكم ولا نقولوا لا شنو هي سينوسويدال شنو هي بيريوديك. دونك ديجا سينوسويدال يعني عندي لا فونكسيون دايره بحال هكا en fonction de temps. دونك شنو هي هاد لا بيريوديسيتي او هاد الدوريه اللي تبقى تتعاود لينا؟ تتعاود en fonction de quoi؟ بدلاله اش؟ جوج الحوايج تتعاود en fonction ديال x اللي هي المسافات، et en fonction de temps هاد التشوه اللي وقع. دونك هذه اللي تتعاود en fonction de x تتسمى بيريوديسيتي سباسيال. اشنو هي لا بيريوديسيتي سباسيال؟ هي الا خديت واحد لوند وحدثت عليه واحد التشوه، وهذا التشوه تيبقى مستمر خلال نفس المده الزمنيه، تيبقى تتعاود ليا. خديت واحد الكاميرا صورته، شنو غادي غنصور هذيك لاكارت. ملي صورتها اشنو غنفهم انايا ما بين هاد لي بوين اش يكونوا؟ الصور تعطيونا ما تعطيوناش الزمن، لكن تعطيونا المسافات. اذا المسافه ما بين نقطه ديال لاكورد وما بين نقطه اخرى، هاد لاكورد امتى غادي تعاود نفس الحركه حتى لهنا. اذا من هنا حتى لهنا اولا من هنا حتى لهنا او من هنا، هي اللي ترمزوا ليها بلامدا. وشنو هي لامدا؟ هي لا لونغور دوند، لا لونغور طول ديال هذيك الموجه اللي حدثنا. امتى غادي تعاود الموجه عاوتاني، هي اللي تنسميوها لا لونغور دوند. دونك لا لونغور دوند سي اون ديستانس، مسافه. دونك لونيتي ديالها غادي تكون بالمتر. دونك اون فوا تيكون عندنا y en fonction de x تيبان ليا x هنا تيكونوا كاتبين بين اونتر بارونتيز يا اما بالمتر او لا باغ اكزومبل دو بالسنتيمتر. هاد لي دو غنفهم انايا بلي شنو اللي ممكن نحسب هنا. غنحسب لا ديستانس اونتر دو بوين كي سو ريبيت نفس الشكل او نفس الحركه، نفس لو موفمون، هذيك هي لامدا. اما ملي تيكون عندي y تتبان ليا هنا تي، و تي تتكون في لي زيكزارسيس يا اما بالسكوند يا اما بالميلي سكوند، هاد لو طون هو الزمن. يعني تيقول ليا بلي راه ما بين نقطه ونقطه تتعاود نفس الحركه، راه هو المده الزمنيه. وهاد المده الزمنيه وهي لا بيريود هي تنسميوها ترمزوا ليها بالتي. دونك هنا تنتكلموا على لا بيريوديسيتي temporel. دونك جوج ديال لي بيريوديسيتي ممكن انهم نقدموا بهم في لي زيكزارسيس، يا اما سباسيال يا اما temporel. باش تعرفوهم بهاد لاكس. الا كان بلو طون صافي temporel، كانت اكس صافي سباسيال. من سباسيال تنحسب لامدا ومن temporel تنحسب تي. ولكن شنو هي العلاقه اللي ترتبط ما بين هادهم بجوج؟ دونك حنا قرينا قبيله لا فيتيس، قلنا بلي لا فيتيس في سي لا ديستانس سور لو طون. شكون هي تتمثل هنا لا ديستانس؟ هي لامدا. دونك في est égal لامدا و لو طون باردون سي دلتا تي، لو دلتا تي هنا اللي تيمثلو راه هو تي. دونك لامدا تتسمى لونغور دوند، خاصكم تعقلوا عليها مزيان. لونغور دوند اللي طول الموجه تتكون اون متر، اي تي هي لا بيريود، و لا بيريود هي المده الزمنيه، سي لو طون نيسيسير بور effectuer ان تور او لا باش نعاودو نفس الحركه. دونك هاد لا بيريود تتكون لونيتي ديالها بالسكوند. الوغ لا فيتيس توجور il va rester en mètres par seconde. دونك هذه هي العلاقه اللي تتربط ما بين لا فيتيس et la longueur d'onde et la période. مي ملي تنتكلموا على لا بيريود تي تنعرفوا باللي هو كيساوي واحد على ان. ان شكون هي؟ لا فريكونس.
التردد ولا فريكونس. الا باقي عقلتو عليه لونيتي ديالو هي الهرتز. بارفوا تنرمزو ليه حتى بنو، نقول بلي تي كيساوي 1/νu على حسب لي زيكزارسيس اللي نتوما تحطو فيهم، يعني لي دو راه سون كوريكت. دونك يا اما تي تيكال 1 سور ان. دونك الا بغينا حنايا 1 سور تي كيما هنايا في ليكواسيون ديال لا فيتيس، دونك 1 سور تي شحال غيكون كيساوي؟ غيكون كيساوي ان وغيكون كيساوي ني بحال بحال. دونك غنرجعوا ليكواسيون ديال لا فيتيس، غنلقاو بلي في ايتيغال لامدا سور تي، وغنبدلو واحد على تي بان، دونك غتعطيني لامدا فوا ان، وممكن انني نكتبها لامدا فوا ني. دونك العلاقه هي اللي تتربط ما بين لا فيتيس، ما بين لا لونغور دوند، اي ما بين لا فريكونس اللي هو التردد. دونك هادو خصنا نعقلو عليهم مزيان مزيان. دونك ندوزو الان الموفمون دو بوين du milieu de propagation. يعني حنايا كاينين في واحد لو milieu de propagation اللي هو باغ اكزومبل واحد السطل فيه الماء، وهاد السطل انايا رميت فيه حجره، وهاد الحجره دارت ليا دي بيرتورباسيون، شكلات ليا دي زوند ميكانيك كي سو بروباج في توت لي سونس. هاد النقطه اللي رميت فيها الحجره هي هادي. لي زوند هما هادو، لي زوند اللي تيكونوا طالعين الفوق هما اللي بالبيض، لي زوند تيكونوا نازلين لتحت هما اللي مقعرين هما اللي درنا بالكحل. دونك غادي نمثلوا هذا الشيء اللي شفنا دابا. لحد الان تعرفنا على اللامدا، بما انه هنا تنتكلموا على المسافات، اذا غادي نمشيو نمثلوا لا بيريوديسيتي سباسيال. لا بيريوديسيتي سباسيال هي لامدا، هي لا ديستانس انتر دو بوين كي ريبيت لو ميم موفمون. يعني غادي نمشي يا اما من هذا البوين لهذا البوين، شنو غتكون هذه؟ تكون لامدا. واخا ما رسمتوش متقادين، مي جو بونس كو ليدي وصلت. لا ديستانس ما بين هذا البوين وهذا البوين راه هي اللي غادي نرمزو ليها بلامدا، اولا من هنا لهنا، اولا الا خديت من هذا البيض عرفتي نمشي حتى للبيض، دونك غادي تكون لامدا. دونك تيقولوا لي في لي زيكزارسيس سوا ان بوين باغ اكزومبل بي هنا، و ان بوين ان. تيقول لي واش بي و ان اسكو بي ان اي اون فاز ou bien en opposition de phase. شنو هي اون فاز؟ يعني واش هما كلهم طالعين الفوق اولا بي طالعه الفوق و ان نازله لتحت. شنو خصني ندير؟ يكفي انا وهادوك لي بوين اللي عاطيني غادي ناخذ هذيك لا ديستانس بي ان ونقسمها على لامدا. الا عطاتني واحد لا فالور اللي هي ك، واحد العدد اللي هو ك، اللي هو واحد العدد اللي هو صحيح طبيعي، باغ اكزومبل 1 2 3 4 وغاديين. دونك هنايا تنقولوا بلي بي اي ان اون فاز. اما الا عطاتني واحد العدد اللي هو كاليتي تكتب على شكل 1.5 2.5 4.5، يعني فيه لا فيرغول، هنا تنقولوا بلي بي اي ان اون اوبوزيسيون دو فاز. اون اوبوزيسيون دو فاز. شنو هي اون اوبوزيسيون دو فاز؟ يعني متعاكسين. ديجا هنا اصلا مثلنا بي و ان في جوج النقط اللي هما جايين مقعرين. الا بغينا نحسبوا بي ان سور لامدا، حنا عندنا لي لامدا ما بين جوج النقط، اذا من هنا حتى لهنا راه هي لامدا، من هنا حتى لهنا راه هي لامدا، يعني جوج ديال لي لامدا. تتمثل جوج ديال لي لامدا على لامدا، لامدا مع لامدا مشى تبقى ليا جوج اللي هو سيت نومبر اللي هو ناتوريل صحيح طبيعي ما فيش لا فيرغول. دونك نقول بلي بي اي ان اون فاز. اما الا بغيت نقارن مثلا بي مع اللي كتقدر تكون بي هي هذه نفس البوين افيك ان افيك ام جات في الوسط. دونك لا ديستانس بي ام سور لامدا، بي جات في النص ما بين بي وما بين ام راه هي نص ديال لامدا، دونك لامدا سور 2 على لامدا. دونك هي لامدا سور 2 لامدا، لامدا مع لامدا غتمشي غتبقى ليا 1 دومي اللي هي 0.5. هنا غادي نقول بلي لو بوين بي و لو بوين ام سون اوبوزيسيون دو فاز. دونك نتمنى تكونوا فهمتوا هذه. دونك شنو اللي وقع ايضا في هاد لي زوند؟ انه ملي تيكون عندي دي زوند اللي هما مستقيمين بحال هكا، وهادي كاين في لا ناتور، سي اون فينومين اللي كاينه في الطبيعه. تيكونوا موجات البحر جايين بشكل مستقيمي، وتكون واحد لا فونت اللي هي صغيره. شنو هي صغيره؟ يعني هاد لا لونغور لامدا كبر من هاد لا فونت. شنو تيوقع؟ هاد الموجات ما تيبقاوش غاديين بحال هكا، دونك تيشكلوا لنا دي سيركل.
هاد لا phénomène اللي تشوفوه هنايا تنقولوا بلي il représente le phénomène de diffraction، يعني ظاهرة الحيود. هاد ظاهرة الحيود إمتى تتكون عندي؟ إلا كانت عندي هاد لا longueur d'onde لامدا كبر أو يساوي من داك شنو هو هو العرض ديال هداك الشق. lorsque une onde mécanique franchit un obstacle، هذا هو l'obstacle، ou traverse une ouverture، هاد l'ouverture اللي كاينه عندنا اللي العرض ديالها هي il peut se produire le phénomène de diffraction. دونك تيتشكل عندنا واحد الظاهره ديال الحيود بالعربيه. donc pour avoir ce phénomène باش يكون عندي خاص تكون لامدا أكبر أو يساوي supérieur ou égal à A، ou bien هنايا كتبان لينا A est inférieur ou égal à lambda. donc بقى لينا le milieu dispersif. le milieu dispersif هو الميليو اللي la vitesse la célérité de l'onde، يعني السرعة ديال الموجة dépend de la fréquence de la source. donc إلا تغيرات، إلا تبدلت la fréquence ديال la source وتبدلت la célérité، السرعة هنايا تنقولوا بلي داك لو ميليو سي ان ميليو ديسبيرسيف، يعني مبدد. بحالاش؟ بحال الماء. من الماء ملي غادي نتكلم انايا بواحد الصوت عنده واحد لا فريكونس، عنده واحد السرعه، اولا الهواء عنده واحد لا فريكونس، وانا الصوت عنده واحد السرعه. اون فوا انا غادي نتخشى مثلا في لا بيسين بدلت الوسط، دونك ملي غادي نتكلم اكيد السرعه ديال الصوت ديالي ما غتبقاش كيف ما الفوق في الهواء، دونك تبدلات السرعه حيت لا فريكونس تبدلات، وبالتالي الماء هنايا وبيان لو سي ان ميليو اللي هو ديسبيرسيف مبدد، ضيع ليا هذيك لا فريكونس. دونك هادشي اللي خاصنا نكونوا عارفينه. اما بالنسبه للستروبوسكوب فهمي ما عندكمش في البروغرام. دونك من بعد هاد لا فيديو ان شاء الله غادي نصحوا هاد لا سيري ديكزارسيس ان شاء الله ديال لي زوند ميكانيك بروغريسيف بيريوديك.